تفرجوا معايا يا مسؤولين كيفاش رديتوها تونس وكيفاش رديتوا بلادكم. تفرج معايا الراجل هذا الافريقي جاي من غاديكا يتبع في المرأة التونسية في حومتها. يا حول ولا قوة الا بالله. فرج ولد الحرام. هذه هي انجازاتكم يا حكومة ويا مسؤولين، بارك الله فيكم. خليتوا les Africains يجيو ياكلوا الحق تاع المواطن التونسي، يغتصبوه في داره، يسرقوه في داره، يفكوا له فلوسه في الشارع، ما عادش ينجم يمشي متهني مطمئن في بلاده. يعطيكم الصحة، هذه هي الانجازات اللي عملتوها. كل حاجة تصير في تونس وفي كل مواطن تونسي، انتم المسؤولين، انتم اللي بعتوا البلاد وسنيتوا وخذيتوا الفلوس والمليارات وبلتوا على الشعب التونسي. بالله الناس الكل كي تبارتاجي خليهم يشوفوا شنو عملوا في البلاد، فماش ما يفيق لهم الضمير ويتحركوا. الناس الكل كي تبارتاجي.